راغب. اللهم صل على محمد سيد المشفعين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المألوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائدين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الظاهرين. اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد الصوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الاولين. اللهم صل على محمد سيد الاوابين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المردودين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد المعشوقين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد الواعظين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد المنعمين. اللهم صل على محمد سيد المعظمين. اللهم صل على محمد سيد المبلغين. اللهم صل على محمد سيد المنادين. اللهم صل على محمد سيد المؤدين. اللهم صل على محمد سيد المفسرين. اللهم صل على محمد سيد المعلمين. اللهم صل على محمد سيد العاقلين. اللهم صل على محمد سيد الباذلين. اللهم صل على محمد سيد الاجودين. اللهم صل على محمد سيد المتعبرين. اللهم صل على محمد سيد المسلمين. اللهم صل على سيد محمد المقربين. اللهم صل على محمد سيد المحرضين. اللهم صل على محمد سيد المفرحين. اللهم صل على محمد سيد المقترنين. اللهم صل على محمد سيد المتقابلين. اللهم صل على محمد سيد المسبحين. اللهم صل على محمد سيد المقدسين. اللهم صل على محمد سيد المرتلين. اللهم صل على محمد سيد المأمولين. اللهم صل على محمد سيد المحققين. اللهم صل على محمد سيد المدققين. اللهم صل على محمد سيد الداعين. اللهم صل على محمد سيد الصائمين. اللهم صل على محمد سيد المحسنين. اللهم صل على محمد سيد الزاكين. اللهم صل على محمد سيد الكاملين. اللهم صل على محمد سيد السابقين. اللهم صل على محمد سيد المسبوقين. اللهم صل على محمد سيد المعصومين. اللهم صل على محمد سيد المحفوظين. اللهم صل على محمد سيد الشافعين. اللهم صل على محمد سيد المشفعين. اللهم صل على محمد سيد المتعظمين. اللهم صل على محمد سيد المؤلفين. اللهم صل على محمد سيد الأدوارين. اللهم صل على محمد سيد المتصدقين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد العافين. اللهم صل على محمد سيد المبذولين. اللهم صل على محمد سيد المحزونين. اللهم صل على محمد سيد المسرورين. اللهم صل على محمد سيد المنزلين. اللهم صل على محمد سيد المتبتلين. اللهم صل على محمد سيد الآمنين. اللهم صل على محمد سيد المتواضعين. اللهم صل على محمد سيد المتفكرين. اللهم صل على محمد سيد المجدين. اللهم صل على محمد سيد المجدين. اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين. اللهم صل على محمد سيد المتحملين. اللهم صل على محمد سيد المتوسمين. اللهم صل على محمد سيد الخاسرين. اللهم صل على محمد سيد المقيمين. اللهم صل على محمد سيد المسافرين. اللهم صل على محمد سيد المهاجرين. اللهم صل على محمد سيد المدهرين. اللهم صل على محمد سيد الغافرين. اللهم صل على محمد سيد المراهبين. اللهم صل على محمد سيد السابحين. اللهم صل على محمد سيد العالمين. اللهم صل على محمد سيد القانتين.
اللهم صل على محمد سيد المنفقين، اللهم صل على محمد سيد الراضين، اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين، اللهم صل على محمد سيد المتجاهدين، اللهم صل على محمد سيد المتهجرين، اللهم صل على محمد سيد المستغفرين، اللهم صل على محمد سيد المتعففين، اللهم صل على محمد سيد الحاملين، اللهم صل على محمد سيد المذنبين، اللهم صل على محمد سيد المتدينين، اللهم صل على محمد سيد المرضيين، اللهم صل على محمد سيد المادهين، اللهم صل على محمد سيد الارفعين، اللهم صل على محمد سيد المبشرين، اللهم صل على محمد سيد المنذرين، اللهم صل على محمد سيد المتدبرين، اللهم صل على محمد سيد الموسعين، اللهم صل على محمد سيد المخلصين، اللهم صل على محمد سيد الذاكرين، اللهم صل على محمد سيد الخاضعين، اللهم صل على محمد سيد الخاشعين، اللهم صل على محمد سيد الراجل، اللهم صل على محمد سيد المؤملين، اللهم صل على محمد سيد الأورعين، اللهم صل على محمد سيد الخالصين، اللهم صل على محمد سيد المتورعين، اللهم صل على محمد سيد الأطهرين، اللهم صل على محمد سيد الأكرمين، اللهم صل على محمد سيد المكرمين، اللهم صل على محمد سيد الأنجبين، اللهم صل على محمد سيد الأشعين، اللهم صل على محمد سيد الأفضلين، اللهم صل على محمد سيد الأنورين، اللهم صل على محمد سيد المعروفين، اللهم صل على محمد سيد الساكنين، اللهم صل على محمد سيد المعاهدين، اللهم صل على محمد سيد الهادين، اللهم صل على محمد سيد المهديين، اللهم صل على محمد سيد المغتسبين، اللهم صل على محمد سيد المقتبسين، اللهم صل على محمد سيد المكنين، اللهم صل على محمد سيد الممكنين، اللهم صل على محمد سيد الفاتحين، اللهم صل على محمد سيد الفاتحين، اللهم صل على محمد مع الأرض إذا بدلت، اللهم صل على محمد مع صدور إذا أسلت، اللهم صل على محمد مع الحسنات إذا أظهرت، اللهم صل على محمد مع السيئات إذا أبدلت، اللهم صل على محمد مع الخطيئات إذا أتركت، اللهم صل على محمد مع الحاجات إذا قضيت، اللهم صل على محمد مع الجنة إذا أزلفت، اللهم صل على محمد مع النفوذ إذا زويت، اللهم صل على محمد الأمين على وحيك، اللهم صل على محمد الأمين على وحيك، الصلاة لا حد لها ولا منتهى لها، اللهم صل على محمد بعدد كل معلوم لك وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد أضعاف ما صلى عليه جميع المصلين من السابقين والمؤخرين، أضعاف مضاعفة ألف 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 في ألف ألف ألف، وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين وأهل طاعتك أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة، صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين ورسول رب العالمين، وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته وأفاده أجمعين. اللهم صل على جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل ومنكر ونكير والملائكة المقربين وعلى حملة العرش الكرام الكاتبين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى عبادك الصالحين وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك بحق هذه الصلاة ويزمون تنقوم وبركة سلهي utukirimu kwa kumuona mtume wako Muhammad katika ndoto na wazi kwa uwezo wako subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad
يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم إنا نسألك بحق هذه الصلاة أن تكرمنا برؤية محمد خاتم النبيين في المنام، وأن تغفر لنا ذنوبنا ووالدينا وأولادنا وأستاذنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وتجيرنا من عذابك وتجب لنا رضوانك، وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمة الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. الحمد لله.